الشخص اللي تشوفوه هذا يشتغل 55 ساعة بالأسبوع، يعني طلع جمعة وسبت يشتغل 11 ساعة باليوم. لكن المصبرة على هذا العمل الشاق 11 ساعة يعني مو هينة، تروح من يومه يشتغل ويتعب، لكن من يرجع يهون عليه كل التعب، لأنه شو يشوف؟ حيروح للبيت ويشوفنا شو يشوف وشنو المصبرة على هذا الشغل والتعب. طبعا يقول تفتح لي الجراج وكل يوم تنتظرني ارجع من الشغل. هي بته. طبعا هنا صوته من صوته مبين انه قام يبكي، وحتى يقول انه ما كنت ناوي يصير هذا الشيء.